كي راكم؟ آية. راكم بخير؟ الحمد لله. لاباس؟ لاباس. كي سموك انت؟ إلياس. الياس، الله يبارك. وكي سموك انت؟ شيراز. شيراز، ما شاء الله، اسم شباب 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 بزاف. شاكم ديروا هنايا؟ أنا نبيعو. راكم تبيعوا؟ شاكم تبيعوا؟ راكم بسوار. علاش؟ نخدمو على ما. مالها ماماك؟ مريضة مكرحة. مريضه مكرهه؟ واه. وما عندكمش باكم؟ بابا مطلقهما. طلقها؟ واه. آه. وانتم شحال في الدار؟ خمسة. خمسة، الله يبارك الله يبارك. ايوا، الخدمة تاعكم شهية؟ نخدمو راكم ندبرو شوية صوالح، نروحو نشرو لما. وماماك مريضة قلتي لي مشيتها، هي غير نتوما تخدموا هكا وتدوا صوالح للدار وتاكلوا فطور عشاء هكا غير اللي كاين. واه. تما ما كاينش يخدم عليكم؟ لا. واش عندك نعم من عمتا؟ 10، 7. 7، وانت شحال عندك؟ 10. 10. شحال عندك هنا في الوحدة؟ هكا كاين 15. عندك 10 هنا؟ واه لما. وانت شحال عندك؟ 20، 10. 10، تسمى كان شحال تبغوها الوحدة؟ 2000. 2000، كون نضربوا 10 في 2 شحال؟ تولي تولي 20، تولي 20 ولا اكثر؟ 10 في 10 في 2 تولي 20، هو 10 في 2 تولي 20، تسمى بيناتكم 40، هي 20 هو 20، ياك كيما هكا صح؟ قدامنا نهضروا هكا، انت راكب الشنقله، قدامنا نهضروا هكا، انت راكب الشنقله، كسموك قلت لي؟ إلياس. الياس، راكب الشنقله هكا، ما عندكش شباط، ما عندكش نيسه، ما عندكش، صح؟ غادي الحاجة الاولى اللي غادي نديروها ندي عليكم هادو، بصح غادي كي غادي نديهم عليكم سمعوا مليح، كي غادي نديهم عليكم ما غاديش نشريهم، ما غاديش نديهم انا ليا كاع، نخليهم لكم باش تبيعوهم، صح؟ باش تزيدوا زيدو نخدمو. تزيدوا تخدموا، صح؟ كيما راكم متفاهمين. هذه الحاجة الاولى، دوك نديهم عليكم بزيادة. والحاجة الزوجة الياس نعطوه الاولى، نعطوه تنيسه، ياك كيما هكا الياس؟ هاي تنيسه تاع ولدي، شد تنيسه، شد تنيسه، زيديني زيدوني، ونعطيه سروال شباب. شوف ماركة كي دايرة، شوف شوف ماركة كي دايرة، شوف شوف تاع ولدي، شوف ها. وزيدي شا نعطوه؟ نعطوه تريكو شباب بزاف، ما شاء الله تبارك الرحمن، شوف كي داير، شوف شوف ماركة باش تبقى تلبس الماركة، صحيح؟ تنيسه شابه، سروال شباب. شد ولدي، شد شد ولدي. هذه الحاجة الاولى اللي نديروها، نلبسهم باش نلقاك المرة الجاية كيف نلقاك بهم لابسهم، صح؟ والحاجة الزوجة غادي نعطيكم الدراهم، نعطيكم دراهم، حبسوا تشوف، نعطيكم دراهم باش نشري عليكم. انت عطيني وحده منا، انت عطيني وحده. نديرهم نحطهم دقيقة. هذه شحال هذه؟ 200. 200,000. هي انتيا هذه 200,000، هذه 100,000 وهو 100,000، بس تعطيهم لماماكم باش تشري بهم العشاء وتروحوا هادو حتى الغدوه بيعوهم باش تريحوا. صح. صاي تروحوا للدار. باين. ايا شو تقولي لي؟ الله يعطيك اللي تتمنى. امين امين امين. وانت شو تقول لي؟ الله يعطيك اللي تتمنى. الله يحفظكم والله يبارك فيكم ولادي، والله يستركم والله يشفيها ماماكم. وكي تحتاج حاجة غادي نخلي لكم التليفون، عيطوا لي. صاي الياس وشيرا، صاي بنتي، الله يبارك فيكم. بصح تروحوا للدار. باين. صاي ربي يدير رزقكم تاع اليوم، تروحوا للدار وغدوه هذوك بيعوهم باش تعاودوا تدخلوهم، ولكن تحتاجوا حاجة غولي، صح؟ صاي الياس، هيا بصح غدوه نلقاك لابس تنيسه والسروال ومحطط وكلش لابس غاية. صاي ولدي، الله يبارك فيكم الله يحفظكم.